السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم النهاردة ايه التحاليل المطلوبة في الحمل. بعد ما ربنا كرمنا بالحمل هنروح امتى للدكتور؟ هنروح للدكتور مع اول زيارة مع اختبار الحمل لطلب التحاليل اللي بنطلبها ايها دكتور. اول حاجة تحليل صورة الدم، نشوف الانيميا بتاعت الست قبل الحمل كام. والتحليل الثاني هو تحليل البول، معرفة فيه املاح او التهابات في البول. والتحليل الثالث هو السكر، معرفة فيه سكر حمل أو لا من عدمه من أول الحمل. والتحليل المهم خالص مع للسيدة أول حمل ليها هو تحليل RH، هل هي RH موجب أو سالب؟ لو هي RH موجب دي ما فيش مشكلة معها في الحمل ولا الولادة. أما لو هي RH سالب يفضل الزوج يعمل تحليل RH، لأنه لو تحليله سالب هيبقى هي مش تحتاج حاجة، لكن لو تحليله موجب هي تحتاج حقنة تسمى حقنة RH تاخدها. دي لها موضوع تاني آخر هنتكلم عنه لوحده. حقنة RH امتى ميعادها وامتى تتاخد للسيدات RH سالب. في بعض التحاليل دي التحاليل عامة لأي سيدة حامل، لكن في بعض التحاليل المخصصة، بمعنى يعني لو سيدة تحليل القطط هو منتشر عند الستات، هل أنا مثلا أعمل تحليل القطط أو لا؟ احنا بننصح تحليل القطط في حالتين. الحالة الأولانية لو في تاريخ بتشوهات في الجنين السابق، سواء تشوهات في الرأس، دي يفضل عمل تحليل القطط من أول، أو التوكسوبلازما من أول الحمل. وهو في نوعين من التحليل، في IgM و IgG. اللي يهمنا في الحمل IgM في هذه الفترة. والحالة الثانية لو أنت لك تعامل مباشر مع القطط، إنه تحليل إن مرض القطط أو التوكسوبلازموزس بينتقل عن طريق فضلات القطط. في تحاليل تانية خاصة ببعض الحالات اللي هي حالات الإجهاض المتكرر. حالات الإجهاض المتكرر يفضل عمل تحاليل نسبة الجلط في الدم والأجسام المضادة والخلايا الأكولة، يفضل طبعا من قبل الحمل أو مع بداية الحمل لمعرفة إذا كان إيه سبب الإجهاض أو حاجة ممكن نتعالج منها. وأهم حاجة في التحاليل هو الأشعة التلفزيونية. إمتى أعمل أشعة تلفزيونية؟ إحنا يفضل عمل أشعة تلفزيونية بعد اختبار الحمل بأسبوعين. طيب إمتى يظهر النبض بتاع الجنين، وإمتى أقول النبض الجنين ده اتأخر في النبض بتاعه؟ ده اللي هنعرفه في الفيديوهات القادمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو في حد عنده استفسار عن أي حاجة يكتب في الكومنت هيستفسر ايه وهنرد عليه، أو يراسلنا على الموقع اللي هيبقى ظاهر عندك أو صفحة الفيسبوك. وما تنساش تعمل لايك أو شير أو سبسكرايب للقناة عشان كل الناس تستفيد. وكل اللي معاه سؤال احنا مش هنتأخر معاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.